اذا سرك تحفظه تحير الناس، واذا ناسك تعرفه بوحدك تحير. فرق بين اللي سرك والتسر بيه، وحذار من اللي يقول لك سرك كبير. واذا مايك تلاطم فوق الجروف، اكيد العلة بجفوف النواعير. طبيعي اللي يمشي يعثر تغدر القاع، ولكن مو طبيعي اللي يزحف يطير. واذا اقول لك حمامه عاشر غراب، يصير تقول لي خلفتهم عصافير. زمانك مركب وصير انت الشراع، واذا رايك تضبطه كيفك تدير. علم تون الصبر قيس المسافات، لان بس بالصبر تقضي المشاوير. وغشيم اللي يقضي عمره يعاكس الريح، لان ريحك شماته وما تحب خير. فقير الايده مدها ويشحذ الناس، ولكن اشرف من اهل الدنانير. على فاد الدفاتر وابن شبعان، وجهالك بالفرص تاكل طباشير. فرق بين اللي يبوقك وانت نحسان، فرق بين التحرسه وهو سكير. واذا باقك حرامي وما كسر باب، اكيد تدلع على البوق النواطير. انصحك خاوي ربعك والردي وصي، يضم لسانه من تحكي الشوارع.